السلام عليكم عيلتي الجميلة. نبتدي بالصلاة على النبي زي ما عودناكم في أي قبل فيديو. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تفك بها الكرب وتحل بها العقد وتنفرج بها الهموم وتسد بها الديون. النهاردة بإذن الله هكمل سلسلة من التطبيقات. أنا قبل كده عملت فيديو لتطبيق البناطيل، وفيديو لتطبيق الجواكت، وفيديو لتطبيق السجادة، سجادة الصلاة. النهاردة هعمل لكم فيديو لتطبيق الشرابات بطريقة سهلة وسريعة. هتبقى سهلة وسريعة، والشباب والبنات والأطفال هيعرفوا يعملوها. طبعا ما تنسوش الاشتراك. لو انتوا لسه اول مرة تشوفوا القناة بتاعتي تدوسوا على كلمة الاشتراك، وفي جنبها شكل الجرس بتدوسوا عليه هيطلع لكم كلمة للكل، بتدوسوا على كلمة للكل عشان يوصل لكم اي جديد من فيديوهاتي. هنبتدي مع اول طريقة. هنجيب الشراب اهو قدامنا، تمام، فردتين ونطبقهم كده، ماشي. هنطبق بقى، شايفين معرضة، تمام، لغاية الاخر. دي اول شكل عندنا، ده اول شكل عندنا. تاني طريقة معانا ادي الشراب التاني. الطرق دي بتنفع للشرابات الكبيرة او الصغيرة عادي جدا، ماشي. نظبطه بس الشراب. شايفين انهم عاملين بقى؟ هنطبقه برضو كده، 1 2 3 4. شايفين الفتحة اللي فوق دي شايفين؟ بصوا هعمل هدخلها كلها جواه، بكل هدوء شديد جواه. نادي الاهلي بيحاول تغيير. ندخلها كده ونظبطها من كل الطرق. ادي تاني شكل معانا، ماشي، سهل وسريع. ناخد بقى الطريقة التالتة، هنطبقها عادي الاتنين قدام بعض اهو. هم عاملين ازاي؟ ناخد الاتنين دول، ناخدهم كده اهو، نقسمهم بالنص، شايفين كده اهو. هم واخدين كمان تطبيق، شايفين ازاي؟ دي التطبيقة التالتة. شايفين الشكل عامل ازاي؟ نجيب بقى التطبيقة اللي بعد كده. ادي الشراب التاني او الرابع نجيب الاتنين على بعض. طريقة بقى عادية سهلة جدا كده، شايفين؟ دي بنلف بقى كده اهو، ناخدها في طريقنا كده ونطبق كده بقى. ادي الطريقة الرابعة اللي معانا. الطريقة بقى اللي بعد كده، شايفين كده؟ دي هتاخد مننا مجهود اكبر. بصوا اهو، نحط دي كده، تمام، شايفين كده؟ نحط دي كده، ممكن نحطها في النص كمان كده اهو. نجيب دي كده ونجيب دي كده، شايفين؟ نقوم حاطين دي كده صغيرة، وادي ده كده، نقوم جايبين دي كده، شايفين ده؟ بصوا الفراغ هنا، نقوم واخدين دي كده. ادي الطريقة دي عندنا. ده ممكن يتحط فوق بعضه الشرابات بالطريقة دي، تمام. الطريقة دي يتحط شرابات جنب بعضها دي،
ماشي. دي بقى الشرابات، الطريقة دي بقى الشرابات برضو تتحط جنب بعضها تترص. الطريقة دي شايفين تتحط برضو فوق بعضها زي دي. والطريقة الأخيرة برضو ممكن تتحط كده، تقف كده جنب بعض في في الايه، في الدرج. يبقى احنا كده عندنا 5 طرق، 5 طرق. تمام. ده كان حاجة سهلة وسريعة. تمام. وبناء على طلب متابعيني انا ايه عملته. وما تنسوش تعملوا الاعجاب والتعليق والاشتراك، وخشوا خدوا جولة في القناة، وخشوا اتفرجوا على الايه، اللهم صل على النبي، على الايه، الفيديو بتاع تطبيق البناطيل وتطبيق الايه، الهدوم. تمام. واشوفكم في رعاية الله وامنه، ومع السلامة، باي باي.